انا طلبت على خاطر انا ما حبيتش نطلب من الاول، اما فما كان رئيس هو لاهي بالنادي، هو دزني باش نطلب فلوسي، فهمت؟ دزني بالكلام الخايب بالكذب، فهم؟ انا من كيفاش انا في 2017 خليت اكثر من 600 مليون يورو، 600 مليون دينار، كيفاش انا توا في 2021 كيفاش انا مش باش نخلي 250 مليون؟ معناتها ما يجيش، معناتها فهمت؟ Mais انا tellement كذب عليا في التلفزة وكذب عليا في الراديو وكذب عليا في ال social media، ما خلاني نطلب فلوسي باش نقول له اسمعني في الاخر، معناتها باش تشوف اللي انا ما قبلتش الكلام اللي قلت له عليه، اللي قلت للعباد عليا. مش كان هو، معناتها مش كان رئيس، رئيس وكان في واحد شد ال directeur quelques mois، معناتها كذبوا عليا اللي انا je l'ai pas accepté parce que انا je suis quelqu'un de très amoureux نتاع النادي الافريقي، معناتها je suis une personne très honnête، je suis une personne honnête، مش منافق، انا ما نجمش نكذب على العباد وكل. اما انا من الاول ما كنتش باش نطلب فلوسي يا عبد السلام. ومن بعد كيفاش انا عملت فيديو باش نفهم العباد المشكل اللي انا العربي نتاعي، كيما انت تسمعني، العربي نتاعي مكسر. ما نعرفش نقول شنو نحب، شنو ما نعرفش نوصل كلمة بالكدا. نحاول خاطر نعرف النادي الافريقي الجمهور نتاعو مش كان في تونس ولا في بنزرت، فما في الشمال، فما عباد ما تفهمش ال français. حبيت نوضح الكلام بالعربي، اما الاخر دارت عليا على خاطر انا قلت كلمة اللي هي مانيش ولد ال club. معناتها انا حبيت نوصل اللي انا je suis pas formé au Club Africain، je suis pas formé بالعربي، ما نعرفش كيفاش نوصل له. وانا وقت نقول في الكلام هذا نحب نوصل الكلام الرئيس اللي هو كذب عليا، معناتها فهمت؟ اللي انا باش نقول لك انا je suis pas un joueur formé au Club Africain، j'ai laissé de l'argent قبل. وكيفاش هما les joueurs نتاع le club اللي formés au club حتى هما ils ont porté plainte contre le club. معناتها انا ما نجمش، c'était juste ça le truc. Mais في الاخر je serai toujours un supporter du Club Africain، je serai toujours le premier fan du Club Africain.